السلام عليكم ورحمة الله. خوتي، هذا النداء ديالي الثالث ان شاء الله بحول الله. كنادي اي واحد مغربي كيحمل جنسية مغربية او انه كيحمل الجنس المسلم في الدم وفي العروق ديالو، انا كنعمل هذا النداء لثالث مرة، وكنتمنى من قلوب الرحيمة اي واحد جه الغيرة يعملني في المتابعة اختو ديما هاد اي حاجة. راه حشومه خواتي، قسما بالله الا حشومه. حتى شي واحد ناديتكم المرة الاولى والثانية، انا ما عنديش مشكل، عندي الناس انك تبارطاجي الفيديو باش يوصل، ولكن حتى شي واحد ما وقف معايا. انا حاليا في مدينة فاس، ها انا في فاس، ها انا في طنجه، ها انا في تطوان، ما كاينش شي واحد شاف فيا بعين الرحمة. هذا كيكركبك عند هذا، ولكن والو، ما كاين حتى شي حاجة. انا عملت هذا الفيديو هذا وغنقول فيه التفاصيل ديالي كاملة، وكنطلب من اي واحد شافو يبارطاجيه، واي واحد شك ولو فتيوته من هادشي اللي كنقول يتصل بيا نجي عندي الورق ديالي كتثبت بانني مريضه وعندي العملية الاولى urgence خصني نعملها، à partir الثانية حتى نرتاح. وفوق هادشي كامل انا يتيمة الوالدين، انا الوالدين ديالي ملي ولدوني تخلاو عليا وانا باقا طفله صغيرة، رباوني عطاوني الناس اخرين، رباوني ديك الناس بحكم الظروف اللي عندهم، الله يكون في العون. ما غادي نتاسف لهم حيت انا كنعرفهم وكنعرفهم فين كاينين، واخا ما بقاتش اتصال، ما بقاتش العلاقة بيناتنا ولا هادي، كيتسماو راه كانوا في شي وقت عائلتي، ولكن الله يحسن العون على الظروف اللي عندهم. انا الناس مني رباوني عملت 7 سنين ما قدروش عليا، داوني للخيريه. انا تربيت في الخيرية في عم سلام بناني، وموراها في الخيرية فاس في الزيات، وعملت عملية جراحية على العمود الفقري، ما كنقدرش نخدم. واي واحد، وانا غنزل هذا الفيديو غنزل معاه التصاور اللي عملت العملية، ما كنقدرش نخدم باش نوفر غير السكن لراسي وما ناكل وما نشرب. انا السيدة مطلقه، عندي وليد عنده 7 سنين، هذه 3 سنين وانا مفارقه عليه، عايش مع باه عزري، ما عندوش اللي يقابله ولا في واحد الحالة يعلم بها الله سبحانه وتعالى. ولكن الحمد لله انه شبر لي العايل وهزو عليا، اولا كنت غنعس انا وياه في الزنقة. دابا انا حاليا طلقت من الراجل، ما عنديش فين نمشي، اقسم بالله العلي العظيم اللي خلقني عملت جميع المستحيلات والطرق باش انني نخدم ونوفر، ولكن صحتي ما كتعاونيش، صحتي كتخون بيا، ما عنديش من نعمل شي حاجة بالله ماشي بالارادة ديالي. دابا انا حاليا في الزنقة، انا عندي العمليات 2 خصني نعملهم، ولو كان الصعيبه فيهم هي الاولى خصني نعملها. عييت ما نعمل نداء ونعيط للناس ونرغب ونزاوق والو، قسما بالله الا انا الناس تلاقيتهم غير بالصدفة وعاودت لهم المشكل ديالي، قال لك اجي مرحبا بك، حنا الناس يعني دراوش على قد الحال، ما عندناش وما خصناش، بغيتي تجي تجلس معانا حتى ترسي الامور ديالك في المستشفى فاس باش ما تبقاش يا بنتي عندك ما تجبرش فين تمشي، ها انتينا معانا. انا حاليا معاهم، عييت ما نجري، ما خليتش شي باب ما دقيتها والو، الحالة ديالي كتزيد غير الدهور. انا ما عملتش العملية الوقت اللي عطاوها لي، دابا حتى الجلدة د الماء اللي عندي تحت المعدة مرطت لي، ما يمكنليش نعمل العملية دابا، خصني ننعس في الطبيب ونتبع ال traitement ونتبع الدواء عاد يمكن لينا نعمل العملية. انا ما جبرتش باش نعمل العمليات، ما جبرتش باش تنشري الدواء، ما كنجبرش حتى فين ننعس. الله يرحم باباكم ويماكم، واش انا حيت ما عندي حتى شي واحد، ملي كنت صغيرة هزتني الخيرية، الخيرية معروفة كتوصل واحد السن كتخرج برا سن الرشد، صافي سن الرشد الحمد لله تلاقيت بديك ولد الناس تزوجت به، درت معاه 10 سنين، صافي طلقنا كل واحد شبر الطريق ديالو. واش على هذا الاساس حيت انا ما عندي حتى واحد نمشي نعس في الزنقة، غنخرج حاجة السامعين نزني ولا نسرق باش نعمل هذه العملية، راه جات في الصحة، راه كيقول لك تخطي غير الصحة وتجي فين ما بغات، انا جاتني في صحتي. كنادي كل مغربي كل مسلم، راه ربي سبحانه وتعالى قال لك لا يؤمن المسلم حتى يحب لنفسه ما يحب لاخيه، ولكن هادشي كنشوفو ما بقاش. الله يا ودي، انا جالسة كنتمرمط من مدينة لمدينة، جاب الله الحمد لله كنجبر الناس كيعطيوني ديك البركة قليله باش نسافر بها ونمشي ونجي، من غير هيدا كنت باش نبقى لا حتى فين نعطب حتى باش نتحرك. الدواء عندي كنشربو دابا، اصلا حتى الدواء ما بقاش كيستقر فيا بالحريق، صافي وصلت لواحد المرحلة ما غيبقاش يستقر فيك، ما غيسكنلكش الالم. الدواء كيعمل 100 درهم كيضرب لك يومين، وفي الحالة ديالي انا مين غنجيبها؟ مين غنجيبها؟ نمشي نخرج نبيع راسي في الزنقة ولا؟ انا عملت هذا الفيديو وعملت هذا النداء ديالي الثالث، اقسم بالله كي تشوفوك الناس هيدا كيقول لهم راسينا مزيانه، ها الورق، ها الوراق د الطبيب، ها الملف، شحال من رسالة من الطبيب للطبيب، حتى شي واحد ما شاف فيا. عاطيني ال rendez-vous ديال، حيت المستشفى عامر والناس من جميع البلدان، عاطيني ال rendez-vous ديال 4 شهور. انا الحالة ديالي ما تصبرش 4 شهور. انا ضربت شهر ونص دابا، راه عالم بيا الله سبحانه وتعالى. انا عندي الحالة مادية ديالي بوحدي. انا ضربت على الاسم ديك السيدة اللي ربتني بلا ما يعرفوها، اسم الوالد ها هو خاوي. انا عباد الله كنقول لكم، انا عشت في الخيريه، انا دابا في الزنقه. واش انا دابا نموت، نمشي نعس نفرش؟ كنت غير راجل، اقسم بالله ما يبقى فيا الحال. المطال مخير نعس فيه وما كاينش اللي يقربني. انا مراة، كتفهم شني مراة. انا مسيبه في جيه وولدي في جيه، ولدي محتاجني. الا كنت شفتوا الحالة اللي هو فيها يعز عليكم. با ما عنديش، ولكن واخا هيداك عامل فيا خير وشابر للعايل. حنوا يا المسلمين، حنوا، راه كل واحد ماشي يتحاسب على هادشي. راه دال كيقول لك الدل على الخير كفاعله. انت ما خسرت شي حاجة انك تشوف الفيديو، كتب عليه اللي بغيتي و partager. اي واحد مغربي يحسبني اختو، تجي النفس عليا، يهضر يقول هاد بنت الناس عاونوها، وقفوا معاها، نعمل غير العملية وحده، ما اخرى ما عنديش مشكل. التوصيل اللي عندي درامي، اي مستشفى نمشي نعملها فيه. الاولى اللي خطر اللي خصني نعملها بالماكينه، ما عنديش فلوسها. انا درويشه عباد الله، ما عندي لا ام لا اب. راه يكفي انك تمرض وما تلقاش عائلتك تكون في جنبك، غير هذه راه قهره بوحديتها. انا ماشي كنكذب اي واحد.